قالوا عنه عبقري، وآخرون وصفوه بالفنان والرسام، وذهب البعض بالقول بأنه أفضل ما أنجبت كرة القدم. مهما اختلف الوصف، لكن الشيء المؤكد والذي يجمع عليه الكثير بأنه أسطورة كروية حفرت اسمها بماء الذهب في عالم المستديرة. إنه الأسطورة الهولندية يوهان كرويف. عندما يذكر التيكي تاكا يتبادر إلى ذهننا مباشرة الفريق الإسباني برشلونة خلال العقدين الأولين من الألفية الثالثة، وما قدمه هذا الفريق من أداء وجمال كروي في الفترة المذكورة بقيادة المدرب غوارديولا، والتي حصد فيها العديد من البطولات المحلية والأوروبية والعالمية. لكن هل تعلم بأن هذه الإنجازات وهذا الفكر والأسلوب الكروي للنادي الكتالوني هو نتاج ما أسسه الأسطورة يوهان كرويف على مدار تواجده في برشلونة كلاعب وكمدرب أيضا عندما كان غوارديولا لاعبا في نفس الفريق؟ فكيف غير كرويف فلسفة اللعبة وفرض نظاما جديدا في اللعب يدرس حتى يومنا هذا؟ سنأخذكم في هذه الحلقة لنتعرف أكثر عن الأسطورة الهولندية. ولد كرويف في أبريل من عام 1947 في أمستردام، وتحديدا على بعد 5 دقائق من ملعب نادي أياكس أمستردام، المكان الذي سيصبح في المستقبل بمثابة منزله. بدأ كرويف ممارسة كرة القدم منذ أن كان صغيرا مع زملائه في المدرسة، وكذلك بالطرقات والشوارع مع أصدقائه، وكان شغوفا بها، وقد انتسب إلى نادي أياكس أمستردام في سن 10 في مراحل الفئات العمرية. لاحظ المسؤولون في النادي موهبة هذا الصبي في التحكم بالكرة وترويضها وإتقانه للمراوغات والسرعة، فبدأوا بتطوير مهاراته الكروية في الفئات العمرية حتى تم ضمه للفريق الأول بالنادي في عام 1964 وهو في سن 17 تحت قيادة المدرب رينوس ميكلز، الأب الروحي للكرة الشاملة، والذي رأى في هذا المراهق شيئا مختلفا عن بقية زملائه، فقام بالاهتمام به وتطوير مهاراته وليصنعا معا مجد فريق أياكس أمستردام، وكذلك تغيير خارطة طريقة اللعب والتي عرفت بأسلوب الكرة الشاملة والتي أتقنها كرويف بدقة. ففي الموسم التالي 65-66 حقق مع نادي أياكس بطولة الدوري الهولندي بعد غياب 6 سنوات عن التتويج، وقد سجل كرويف في هذا الموسم 25 هدفا. لتكتمل نجاحات وإنجاز الفريق بعدها في التتويج ببطل الدوري في 5 مواسم من أصل 7، وكذلك التتويج ببطل الكأس في 4 مواسم. وقد توج كرويف بهداف الدوري في موسمين وهداف الكأس في 5 مواسم، واختير كأفضل لاعب كرة قدم في هولندا. أصبح فريق أياكس أمستردام من الفرق القوية محليا وأوروبيا، وتمكن من الوصول إلى نهائي دوري أبطال أوروبا لأول مرة في عام 1969، لكنهم خسروا النهائي أمام AC ميلان الإيطالي وحققوا وصافة البطولة، ليعودوا مرة أخرى في موسم 70-71 ويتوجوا إنجازاتهم بتحقيق اللقب الأول لدوري أبطال أوروبا بالفوز على باناثينايكوس اليوناني في النهائي بهدفين نظيفين في المباراة النهائية. وقد حصل كرويف في نفس العام على جائزة الكرة الذهبية كأفضل لاعب في أوروبا لأول مرة. وفي الموسم الذي يليه موسم 71-72 حققوا بطولة دوري أبطال أوروبا للمرة الثانية على التوالي بعد فوزهم على إنتر ميلان الإيطالي في النهائي بهدفين نظيفين، وقد سجل كرويف هدفي الفوز الذي منحهم اللقب. وفي نفس العام توج ببطولة الإنتر كونتيننتال. وليعود أيضا في الموسم الذي يليه مباشرة موسم 72-73 لتحقيق الثلاثية التاريخية لنادي أياكس أمستردام بالفوز ببطولة دوري أبطال أوروبا للمرة الثالثة على التوالي بعد فوزهم بالنهائي أمام يوفنتوس الإيطالي بهدف نظيف. ويتوج كرويف أيضا في نفس العام بجائزة الكرة الذهبية كأفضل لاعب في أوروبا للمرة الثانية. تمكن كرويف مع المنتخب الهولندي في مونديال كأس العالم 1974 بألمانيا الغربية الوصول إلى المباراة النهائية بعدما قدم أقوى العروض، وأخرج أقوى المنتخبات كمنتخب الأوروغواي، وكذلك الفوز على منتخب الأرجنتين ب4 أهداف نظيفة، والفوز على أبطال العالم المنتخب البرازيلي بهدفين نظيفين، ليلتقي بالنهائي مع أصحاب الأرض المنتخب الألماني، لكنهم خسروا هذه المواجهة بهدفين لهدف واحد، بالرغم من تقدم المنتخب الهولندي بالهدف الأول الذي كان كرويف سببا في الحصول على ضربة الجزاء. وقد تم اختيار كرويف كأفضل لاعب في البطولة.
كان كرويف قد انتقل موسم 73-74 للعب لنادي برشلونة الإسباني في صفقة وصفت حينها بأنها الأغلى في العالم، حيث رفض عرض ريال مدريد الذي كان يسيطر على الكرة الإسبانية، وفضل حينها اللعب للنادي الكتالوني الغائب عن التتويج سنوات عديدة، والذي كان يقوده في ذلك الوقت معلمه رينوس ميكلز الذي أقنعه في ذلك، حيث آمن كرويف بأنه سيصنع مع مدربه ميكلز التاريخ والمجد للنادي الكتالوني كما فعل مع أياكس أمستردام. فاستطاع في موسمه الأول تقديم أداء رائعا ومميزا، وسجل كرويف في هذا الموسم مع نادي برشلونة 24 هدفا في الدوري والكأس، واستطاع الفوز مع النادي بلقب الدوري الإسباني بعد غياب استمر 14 عاما منذ آخر تتويج له، بما فيها الفوز التاريخي على الغريم التقليدي ريال مدريد بخماسية نظيفة في ملعب البرنابيو. وقد قال البعض عن هذا الفوز بأن كرويف فعل للشعب الكتالوني في 90 دقيقة أكثر مما فعله العديد من السياسيين في سنوات النضال. ليكتمل الإنجاز بالتتويج بجائزة الكرة الذهبية كأفضل لاعب في أوروبا للمرة الثالثة، وهو أول لاعب يحقق هذا الإنجاز. استمر كرويف مع نادي برشلونة حتى موسم 1978 وحقق معه كأس الملك في آخر موسم له، لكنه اعتذر عن المشاركة مع منتخب بلاده في مونديال الأرجنتين بعام 1978 بداعي أنه قرر الاعتزال، بالرغم من أنه شارك في التصفيات المؤهلة وقاد المنتخب للتأهل لهذا المونديال. لكن الأمر لم يكن كذلك، حيث صرح كرويف لاحقا في أحد اللقاءات بأنه تعرض هو وعائلته لمحاولة اختطاف في منزله ببرشلونة قبل عام من انطلاق المونديال، الأمر الذي جعله يتخذ قرار الاعتزال مع المنتخب خوفا على عائلته. وقد وصل المنتخب الهولندي لنهائي المونديال، ولكنه خسرها أمام الأرجنتين وحقق وصافة البطولة. انتقل بعدها للعب في الدوري الأمريكي ولعب لنادي لوس أنجلوس أزتكس مدة موسم واحد، وكذلك نادي واشنطن دبلوماتس موسم آخر، ليعود بعدها في عام 1981 لناديه الأم أياكس أمستردام ويلعب معه موسمين ويحقق معه لقب الدوري مرتين وكذلك لقب آخر في الكأس. بعدها رفض نادي أياكس تجديد العقد معه، فذهب غاضبا إلى المنافس والعدو نادي فينورد روتندام الهولندي ويلعب بجوار الأسطورة روت خولت في موسم 83-84 ويحقق معهم لقب الدوري والكأس، وليعتزل بعدها لعب كرة القدم نهائيا. في عام 1985 سار كرويف على خطى معلمه رينوس ميكلز واتجه لمجال التدريب بعد اكتسابه للخبرة، لكونه كان ملازما لفترات طويلة للمدرب ميكلز ويعلم أفكاره جيدا في هذا المجال. ففي موسمه الأول كمدرب لنادي أياكس استطاع أن يحقق وصافة الدوري بعد أن كان الفريق في مراكز متأخرة في سلم الترتيب، ليعود في الموسم التالي موسم 85-86 ويحقق لقب الدوري. وفي الموسم الذي يليه 86-87 حقق أيضا الثنائية لقب الدوري والكأس والتتويج في نفس العام فيما كان يعرف سابقا بكأس الكؤوس الأوروبية. وقد استطاع كرويف المدرب أن يعود بالنادي إلى منصات التتويج ويخرج منه أساطير في كرة القدم كماركو فان باستن وفرانك رايكارت ورونالد كومان ودينيس بيركامب وغيرهم. اتجه كرويف بعدها إلى تدريب نادي برشلونة في عام 1988، النادي الذي أحبه، وقد كان برشلونة يعاني من أداء ونتائج سيئة على مدار سنوات وكذلك مشاكل مالية وإدارية، فبدأ بالعمل على إعادة تشكيل الفريق بالكامل ومراقبة المواهب العمرية في النادي، وكان من أبرزهم غوارديولا. وقد جلب لاعبين محترفين كالدنماركي مايكل لاودروب والهولندي رونالد كومان والبلغاري ستوشكويف ولاحقا الروماني جورجي هاجي والبرازيلي روماريو، ليحدث ثورة كروية في النادي الكتالوني وليحقق معه كأس الكؤوس الأوروبية في عام 1989. وفي الموسم التالي حقق لقب كأس ملك إسبانيا، الأمر الذي أعطى دافع له وللاعبين بالتتويج بلقب الدوري الغائب عن النادي مدة 5 سنوات، فكان له ذلك واستطاع تحقيق لقب الدوري في 4 مواسم متتالية من أعوام 91 وحتى عام 94، وكذلك التتويج بلقب كأس أكبر تحقيق نادي برشلونة لأول لقب له في دوري أبطال أوروبا في عام 1992 في نهائي ويمبلي أمام فريق سامدوريا الإيطالي.
وكذلك تحقيق كأس السوبر الأوروبي في نفس العام. كما حل وصيفا لإي سي ميلان في نهائي أبطال أوروبا في عام 1994. استمر كرويف مع نادي برشلونة حتى عام 1996 ليعتزل بعدها عالم التدريب، وقد عانى من مشاكل صحية كونه كان مدمنا على التدخين، لكنه ظل متابعا لكرة القدم كناقد ومحلل. وقد عمل لاحقا في منصب استشاري في نادي أياكس أمستردام وكذلك في نادي برشلونة الإسباني أثناء فترة تولي الرئيس خوان لابورتا المنصب لأول مرة، والذي كان كرويف سببا في دعم ترشحه إلى رئاسة النادي، حتى أن كرويف هو من أوصى بالتعاقد مع فرانك رايكارد مديرا فنيا لبرشلونة في عام 2003، وكذلك التعاقد أيضا مع غوارديولا في عام 2008، والتي شهدت هذه الفترة سيطرة برشلونة على البطولات المحلية وتحقيقه لدوري أبطال أوروبا في 3 مناسبات. قام نادي أياكس ونادي برشلونة بتطوير أكاديميات ومدارس للشباب الناشئين تدرس أساليب كرويف التدريبية، والتي أصبحت معيارا في اللعبة الحديثة لتطوير اللاعبين الشباب، وأشهرهم أكاديمية برشلونة التي تعرف بلا ماسيا، والتي تطبق أسلوب الكرة الشاملة. والفكرة من هذا الأسلوب هو تحرك اللاعبين بشكل سلس ومنظم مع تبديل المراكز والتمرير باللمسة الواحدة، والتي تعطي استحواذ أكثر على الكرة مما يرهق الخصم ويفتح مساحات للعب، والتي أطلق عليها الإسبان لفظ التيكي تاكا. وكان من أبرز من تخرج من أكاديمية لاماسيا نجوم أمثال بويول وتشافي هرنانديز وأندريس إنيستا وبوسكيتش والأسطورة ليو ميسي والكثير. وقد استطاع منتخب إسبانيا في مونديال جنوب أفريقيا في عام 2010 الفوز باللقب الأول له بسبب تواجد 7 لاعبين من نادي برشلونة في النهائي أمام منتخب هولندا. خلال مسيرة كرويف الكروية كلاعب لعب في 700 مباراة مع جميع الأندية في هولندا وإسبانيا وأمريكا، وسجل خلالها 400 هدف تقريبا، ولعب لمنتخب بلاده في 48 مباراة سجل خلالها 33 هدفا. وكان أشهر أهدافه هدفه ضد أتلتيكو مدريد، حيث قفز في الهواء وركل الكرة بكعب قدمه اليمنى التي كانت على ارتفاع رأسه تقريبا بشكل مذهل، الأمر الذي جعل البعض يطلق عليه لقب الجناح الطائر. وقد اختير من ضمن أفضل 100 لاعب في العالم، وكذلك حل في المركز الثالث في قائمة أفضل لاعبي القرن العشرين من قبل الفيفا. وفي عام 1999 تم اختياره كأفضل لاعب في أوروبا على الإطلاق. وخلال مسيرته كمدرب حقق كرويف 3 ألقاب مع نادي أياكس و11 لقبا مع نادي برشلونة في جميع البطولات، واختير كأفضل مدرب في عامي 91 و92، وحل في المركز الرابع كأفضل المدربين على الإطلاق من قبل مجلة فرانس فوتبول. توفي كرويف في مدينة برشلونة في مارس من عام 2016 بعد صراع مع مرض سرطان الرئة، وقد أقيمت له جنازة في برشلونة المدينة التي أحبها كثيرا لدرجة أنه أطلق اسم جوردي على ابنه، وهو اسم كتالوني. وقد ودعته الجماهير البرشلونية التي أحبته، والذي كان بالنسبة لهم هو المنقذ، حتى أنهم كانوا يلقبونه بالسلفادور، والتي تعني المنقذ. وأعلن الحداد في هولندا ونكست الأعلام لمدة 3 أيام. إن الإرث الذي منحه كرويف لكرة القدم ولنادي أياكس وبرشلونة كان أكثر من مجرد ألقاب وأرقام قياسية، بل منحهم عقلية الفوز وهوية البطل. وكان له الفضل في وضع أسس منهجية بارزة تدرس أساليبه التدريبية في عالم المستديرة. إذا نظرت إلى أعظم اللاعبين في التاريخ فإن معظمهم لم يكونوا مدربين ناجحين، وإذا نظرت إلى أعظم المدربين في التاريخ فإن معظمهم لم يكونوا لاعبين رائعين. لكن يوهان كرويف جمع الأمرين معا، فقد كان له تأثير كبير في الملعب كلاعب، وكذلك في مقاعد البدلاء كمدرب، ولا زال تأثيره باق إلى يومنا هذا.